السلام عليكم، كنتمنى لكم النهار يكون مزيان. المهم اليوم غنبدا معكم ان شاء الله نشرح لكم كيفاش تخدموا الدرس ديال الدبانه. المهم ديما كدير واحد الدرسه، كتخلي واحد الخاويه صغيرة، المهم كتخلي واحد شوية بحال غدير مثلا درسه اخرى هنايا كتخليها خاوية صافي، كتزيد واحد شوية وكدير درسه اخرى. المهم الدرس راه وريتكم كيفاش كتخدموا الدرس، راه ساهل. ها هو الدرس الا بغيتي تخدمو مثلا كي مثلا هاد الضربة هادي ما تحاولش تشد في هاد الخيوط بجوج، حيت كاين واحد لتحت وواحد الفوق. كتخلي هاد الفوقاني كتخليه البرا كدوزها من تحت منه، كتشد شوية في الاخر اللي من لهي كتشد فيه شوية، وكتعاود نفس الضربة في بلاصة ديالها نيت، كتعاود الضربة واحد جوج ضريبات عاود ثاني، وكدير درسه اخرى. ديما كتحاول تخلي نفس المسافة اللي كتخلي بين هادي وهادي، ديما واحد الضريبة هي اللي كدير. المهم انا كنحاول دابا ما نزربش، نحاول نشرح لكم شوية باش تفهموا مزيان. المهم بالنسبة للاخوات اللي كيقولوا لي علاش ما كتشرحش وعلاش، بالعكس راه انا كنخليكم كندير لكم موسيقى باش تركزوا مع الخدمة، حيت الا بقيت كنهضر بحال هكا محال ما عرفتش. المهم نجربوا دابا اليوم، نجربوا ان شاء الله ندير واحد الفيديو ديال الهضرة. وكاينين الناس اللي ما يمكنش الا درت مثلا فيديو الهضرة بحال هكا وكنشرح فيه يقدر يخرج في 10 دقائق 14 دقيقة. و كاينين الناس مساكن راه لا يحسن العوان، تلقى كيشارجي 10 دراهم، ما يمكنش ليه تفرج في فيديو فيه 14 دقيقة و HD كدير connexion بزاف. الناس اللي عندهم الويفي ممكن مزيانه ليهم يتفرجوا. هاداكشي علاش كنبغي ندير دوك الفيديوهات ديال 3 دقائق 4 دقائق. المهم نرجع معاكم مثلا ملي كدوز هذا كامل حتى كدوزو على القب كترجع هذا كترخفو هنا، حيت كاينين الناس اللي كيتكنززو مع الخدمة وكيزيرو ما يمكنش غادي تطلع ليه الخدمة هي هذه. ممكن يكون الانسان خفيف بحال هكا، كتشد هاد الطرسان هذا كتعطيه بحال هكا شوية، حيت الا جبدتيه غيعوج ليك الدرسه وغيولي عندك الدرس معنكش. المهم كتطلق الطرسان بحال هكا. المهم بلا ما نحاول ندير درسه نيشان، انا نشرح لكم مزيان بالضربه. المهم كتضرب هنايا جوج ضريبات 3 اللي بغيتي على حساب. كتجي هنايا كتضرب ضربه بحال هكا، تشد بحال هكا الطرسان. المهم الدرسه وريتكم كيفاش تخدموها. كتجي عاوتاني هنا نفس، المهم كتبقى تعاود. المهم مع الممارسة كيبقى الانسان يعاود الحاجة يعاودها صافي كيولي يشد. المهم تحاول ديما مع الشدة بحال هكا، كتشد بحال هكا هاد الطرسان كدوزو هنايا باش تتحكم فيه، وكلشي مع الشدة، كلشي مع الشدة كيجي هو هذاك. الا كانت الا حسيتي براسك معنكش وما قدرتيش تخدم وهادي، عرف راسك الشدة ديالك عيانه، تحاول مع الشدة مزيان، الشدة هي كلشي. المهم الاخوان، الناس ديال ال groupe راه كنلوح لكم سميتو الفيديوهات، ولكن الناس اللي في ال groupe عندهم خدمة ولا عندهم شي حاجة، المهم ملي كنشر شي حاجة المهم كدوز شحال عاد كيطلقوها هما على حساب الخدمة ديالهم، يمكن ما كاينينش ولا كاينين الناس اللي كيقولوا لي علاش ما ديرش groupe في الواتساب ولا شي groupe خاص بيا. انا الناس عندهم ال groupe ها كنشر، جات حشومه مثلا دير groupe تلوحو في groupe اخر تقول لهم اجيو عندي انا، حشومه. الناس اللي دايرين ال groupe خاص احترامهم، نشر حتى انا بحالي بحال الناس. انا درت لكم قناة باش نخرج من المنافسة ديالهم على شي حاجة، درت لكم قناة في اليوتيوب، دخلوا للقناة واشتركوا فيها ان شاء الله الرحمن الرحيم، راه ديما يكون فيها الجديد، حيت الفيديو اللي حسية في يوتيوب كيبقى ديما وقت ما بغيتيه ترجع ليه. الا لحسيه مثلا في ال groupe ولا في الفيسبوك كيقدر يمشي. المهم بالنسبة لل groupe ديال الواتساب ما يمكنش غادي دير ال groupe ديال الواتساب، وانا اصلا ما عنديش الوقت، حيت انا ما كنديرش على الخياطة بوحدها، عندي خدمة اخرى. الا درتي مثلا groupe في الواتساب شحال ديال الانسان غادي يكون في هذاك ال groupe؟ مثلا ال groupe ديالكم نتوما في سميتو في الفيسبوك راه فيه ما عرفت شي 89,000 واحد ولا ما عرفت شحال. الا خديتي منهم مع 1000 مثلا، 1000 واحد درتي بهم groupe في الواتساب ما يمكنش، ما كل واحد الا لاحوها السلام السلام غيتبلوكا ليك التليفون. يعني انا فكرت في هذه الفكرة، ولكن الفكرة كبانت لي انا غادي تفشل الصراحة. ما يمكنش كل واحد يلوح لك التصويره مثلا شي حاجة صوب، هذا لاح التصويره، هذا لاح السلام، هذا كيسولك على شي حاجة، المهم صافي غادي تخربق داك الشيء. ما غاديش. انا بالنسبة لي احسن حاجة هي اليوتيوب، احسن حاجة تلوح فيديو والانسان وقت ما بغى يرجع ليه عاوتاني يرجع ليه ولا يتيليشارجيه. راه كاينه هذيك سميتها واحد ال programme اللي عندكم التليفونات ديال الاندرويد، كاين واحد ال programme سميتو توب مات، كتدخل كتعطيك اليوتيوب نيشان، كتدخل وكتشارجي الفيديوهات كتدخلهم عندك في التليفون صافي. ديك الساعة ملي كتشارجيهم عندك يبقاو عندك في التليفون، تبقى تتفرج فيهم ان شاء الله، وترجع عاوتاني للقناة تضرب ليلة الا لقيتي شي حاجة جديدة عاوتاني، حيت ان شاء الله الرحمن الرحيم اي حاجة غادي نخدمها غادي ندوحها لكم وغنشرح لكم كيفاش تخدم. وهذا الشيء ديال التعصاب انا كنديرو مرة ما تنبغيش نشدو بزاف حيت كيدي ليا الوقت. وان شاء الله غادي نبقى نحاول ندير لكم هذيك الشميشه كيفاش تخدم والبليغة وهذوك القوسات وداك الشيء كامل ديال التعصاب، ان شاء الله غنوريكم كيفاش. غير في ال groupe كاينين شي ناس كيسولوا على القناة ديالي في اليوتيوب شنو سميتها ولا. دابا انا ملي كنلوح لكم فيديو، هذاك الفيديو راه فيه، هذاك الفيديو اصلا هو راه ديالي، يعني الا دخلتي ليه، الا دخلتي لليوتيوب راه اصلا هو كتبان لك ديك القناة اللي لاحتو، يعني القناة ديالي كتبان لك لتحت فيها السمية ديالها الورود للتعليم التعصاب والدرس، كتبان لك السمية غادي تكليكي عليها تحت من الفيديو غيبان لك كلشي، غتكليكي عليها وغتدخل. وكاين هذاك سميتو في ال description هذيك لتحت فين كان كيكون الوصف وداك الشيء اللي كتبنا، حط لكم حتى كنحط لكم حتى واحد الصفحة ديالي نيت في الفيس، واحد الصفحة سميتها خياط الورود. المهم كندير لكم كلشي، راه نتوما ما كتبقشوش خصكم شوية تبقشيش. الا دخلتي اليوتيوب ودخلتي مثلا الفيديو راه كتبان لك هذيك القناة اللي لاحت هذاك الفيديو، كتوريك على السمية ديالها مثلا الورود للتعليم كذا وكذا، تدخلي وت تابوناو معنا في هاد القناة ان شاء الله، تشتركوا معنا. راه غنبدا نلوح لكم، راه يلاه بديت، راه شي يومين دابا، ماشي عندي شي يومين وعندي شي 4 د الفيديوهات. كاين واحد ديال الدرس وواحد ديال البليغة وهاديك الزواقه الدولاره، وكاين هذاك ديال العقاد، تعلموا كيفاش تركبوا العقاد. راه كنلوح لكم، راه خاصها تبداو. المهم تعلموا بعدا الدرس وتعلموا العقاد وتعلموا، عاد نزيدوا حوايج اخرين. نبدا نلوح لكم ان شاء الله شي حوايج. المهم باش ما غاديين وكنطلعوا نلوح لكم كيفاش تخدموا الدرس الكبير وداك الشيء كامل ان شاء الله نوريكم. خاصكم ما تتبعوا معنا وطبقوا، ما تبقاوش عاد تشوفوا، حيت كاين اللي كتجبد الطرسان وكتبغي تخدم كيجي هذاك الشيء زعما كتقولها ملي كتشوفو في الفيديو كيبان ليها ساهل، ولكن ملي كتجي تطبق كتهز الطرسان كتبدا تلعب به شوية كتقول لك ها هو هادشي ما يمكنش صعيب، ولكن لا ما صعيب ما والو، راه هانتوما كتكنزو مع الخدمة، ما تزيروش هذاك الشيء، تخدمو بشوية. المهم على الاقل ماشي شي حاجة يعني ولا هادشي كله على الاقل، كلشي ساهل ان شاء الله، كلشي تعلموا ليه. كاينين الناس كيخدموا هادشي تبارك الله عليهم. المهم والسلام عليكم ورحمة الله. تهلاو في راسكم.